السلام عليكم المتتبعين والمتتبعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله، ومبروك عواشركم بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. واللي كيتمنى شي حاجة الله يحققها ليه. ايوا اليوم بغيت نشارك معكم الغداء اللي هو بسيط جدا. الغداء ديالنا ها نتوما، عندي هنايا الكفتة، عندي هنايا بصيله وحده محكوكه، وهنا شي 3 دراس تاع الثومه محكوكين، قزبر والمعدنوس، يعني ودرت فيها العطريه. العطريه راه معروفة، يعني معلقه صغيرة ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة ديال البزار، شوية سكينجبير، خرقوم عرق هانتوما. وهاد مطيشه درتها يعني دواور، درت فيها شوية مليحة. هانتوما غتشوفوني شنو غندير. وعندي هنايا البصله حتى هي درتها دواور، وعندي هنا الفلفله حتى هي، وهذه المقله ديال المسمن هانتوما درت فيها شوية تاع زيت البلدية. يعني هادشي كله غنديرو في هاد المقله، غنشوي الكفتة وهاد البصله ومطيشه والفلافل، غنشويهم مع الكفتة هنايا في هاد المقله. المهم غادي نخلط هاد الكفتة ونرجع معكم ان شاء الله. ها نتوما البنات، ها هي المقيله ديالنا بعد ما ستفت فيها، ولكن راه ما قداتنيش. ملي غيبدا يطيب هادشي كيتنقص، وغنبقى نزيد البصله ومطيشه. ها نتوما شاطت ليا، ها نتوما غنبقى نزيد بشوية بشوية، وغادي نقص البوطه على هاد المقله. ها نتوما غنقص عليها البوطه، بحال غتجي الكفتة مشوية في المقله مع البصله ومطيشه، كتجي زوينة. ها نتوما درت ليها شوية تاع الزيت البلدية، ومازال غنزيد شوية من الفوق. دابا غادي نشعل عليها البوطه ونرجع معكم ان شاء الله. وكل شوية نبقى نقلب فيها باش داكشي يتحمر. ها نتوما البنات، انا دابا درتها على البوطه، وغنبقى كل شوية نقلبها، يعني نبقى نقلب فيهم. الكفتة راه درت فيها الملحة، نسيت ما قلتهاش لكم، درت فيها شوية تاع الملحة. وهاد البصيله ومطيشه والفلفله راه رشيت عليهم شي شوية الملحة، ودايره شوية تاع الفريت في الفران يطيب. ايوا بقاو معايا ما تمشيو فين حتى ان شاء الله نوجدوا هاد الغديوه ديالنا اللي هي بسيطة. هانتوما يعني الواحد عيا من المرقه، كل نهار المرقه يعني كتطلع في الراس. هي المقيله ديالنا سيره كطيب. ها نتوما دابا علاش درت انا البصله ومطيشه والفلافل مع ديك الزويته اللي كتطلق الكفتة، كتجي هاد البصيله بنينه هي والفلفله ومطيشه. ها نتوما شي شوية وغادي نطفي عليها. وهاد المقيله هادي فيها البصله ومطيشه اللي كانوا شاطوا ليا، درتهم في هاد المقله. ها نتوما ها نتوما البنات، هي الغديوه ديالنا. ها نتوما يعني كلشي طيب مزيان. نتوما والفريت مازال في الفران، مع كنقص عليه كنديرو على 170 درجه باش ما يتحرقش ليا. هانتوما الى هنا غنقول لكم السلام عليكم، تهلاو في ريوسكم.